بغيت تبدا الفيديو غادي سير طلع عليك، سير تشعل التليفون بالتريحه، هادشي كامل غيتقطع الاولى. واش غتقطع؟ خدام كيحسب غادي الشيء. يمشي. شنو المطلوب من غادي؟ لا انت دير. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، رؤساء الجسم الرياضي المنتمي لفاف المغرب، الإخوة الكرام رؤساء الجمعيات الرياضية المشاركة في بطولة فاف النسخة الثالثة لسنة 2024-2025، والخاصة بجهة الدار البيضاء سطات، والخاصة أيضا بالفئات السنية أو الفئات العمرية 2016 2017 2014 2015 2013 2012 2011 2019. اليوم إن شاء الله بإذن الله تعالى سوف نفتتح وإياكم يعني القرعة ديال المباريات ديال الموسم الرياضي 2024 2025 في النسخة ديالو الثالثة إن شاء الله تعالى كما وعدناكم. سبق لينا حطينا لكم البرنامج بالارقام، يعني برنامج ديال الموسم كامل حطينا لكم بالارقام، واليوم ان شاء الله تعالى هذوك الارقام غادي نديروا القرعة باش نحولوهم لفرق، ارقام غادي يتبدلوا بفرق ان شاء الله. بحال مثلا رقم 1 غادي نعطيو الاسم ديال الفريق، رقم 2 نعطيو الاسم ديال الفريق، وهكذا الى ان نصل للرقم 14، لانه عندنا 14 ديال الجمعيات اللي مشاركين هذه السنة هذه ان شاء الله تعالى في هذه النسخة ان شاء الله اللي غادي تكون نسخه ان شاء الله فريدة من نوعها، نسخه في المستوى ان شاء الله تعالى، نسخه ساخنة، نسخه ان شاء الله كنتمناوها تكون من طراز رفيع. طبعا هذا الشيء كله غادي يجي بالتعاون ديالكم وبالتفاهم ديالكم اجماعي ان شاء الله، لان هذه البطولة ماشي ديالنا حنا بوحدنا، ديالنا حنا وديالكم نتوما، يعني النجاح ديالها راكم نتوما اللي غتنجحوها، ولا خسرات راكم نتوما اللي غتخسروها. والله يجازيكم بخير. كنتمنى ان شاء الله تعالى من هذا المنبر كنقول لكم باش تلتزموا شوية النظام وتلتزموا يعني شوية يعني ضبط النفس، يعني واحترام القانون اللي سبق، والقانون المنظم للبطولة اللي حطيناه لكم ان شاء الله راه هذه شهور باش حطيناه. كنتمنى ان شاء الله باش الكل يلتزم بالقانون باش البطولة تمشي على احسن وجه، وتكون هذه النسخة هذه من احسن النسخ ان شاء الله تعالى. معنا الاخ عبد الله مستمسيك، عضو يعني في المكتب المركزي في المغرب. سي عبد الله مستمسيك، شي كلمة على القرعة وشي كلمة على يعني على هذه النسخة الثالثة ديال البطولة ديال ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم الاخوان كاملين. اللي كيبان ليا هو الحمد لله ان شاء الله تكمل الامور كما كما تمشي الامور كما بغيناها، وتكون ميسرة الامور ان شاء الله وتنجح كما بغينا وكما بغيتو نتوما كاملين، اللهم يسر نبداو القرعة ديالنا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. غنبداو اولا بالجمعيات المشاركة معنا في هذه البطولة، 14 جمعية. الجمعية الاولى نادي الاجيال الرياضي الهلاويين، نادي الاجيال الرياضي الهلاويين. الجمعية الثانية وهي نادي نجم اناسي، نادي نجم اناسي الرياضي. كما كتشوفوا الاستاذ عبد الله ها هو كيطوي وريقات وغادي يحطهم في هنا، غادي يحطهم هنا باش ان شاء الله نديروا القرعة على الارقام ان شاء الله تعالى. الجمعية رقم 3 نادي رياضة ومواطنه، نادي رياضة ومواطنه. بسم الله سي عبد الله. الجمعية الرابعة على ما اظن نادي النجم الرياضي سطات، نادي النجم الرياضي سطات. رقم 5 نادي الشروق الرياضي، نادي الشروق الرياضي. كما كتشوفوا نادي الشروق الرياضي. الجمعية الاخرى جمعية اولمبيك بورنازيل الرياضية، جمعية اولمبيك بورنازيل الرياضية. الجمعية الاخرى نادي شباب المغرب الرياضي، نادي شباب المغرب الرياضي. الجمعية الاخرى. نادي نجوم اولاد حدو، نادي نجوم اولاد حدو. الجمعية الاخرى اتحاد الصخور السوداء، اتحاد الصخور السوداء. نادي دالماس الرياضي، نادي دالماس الرياضي. نادي امجاد الرشاد الرياضي، نادي امجاد الرشاد الرياضي. نادي طموح النواصر الرياضي، نادي طموح النواصر الرياضي. مدرسة انطلاقة لكرة القدم، مدرسة انطلاقة لكرة القدم. ودادية الشلالات الرياضي، ودادية الشلالات الرياضي، ودادية الشلالات الرياضي. كما شفتوا عندنا 14 فريق، هما حطيناهم هنا بهذا الشكل هذا، وان شاء الله غادي نبداو القرعة على الارقام. غنشوفوا الفريق رقم 1 شكون غيعطينا الفريق رقم 1. كما كتشوفوا السي عبد الله هو يعني كيعمل يعني تخليط ويعني ديال الاوراق ديال الجمعيات. كما كتشوفوا غنشوفوا الان غنبتدئوا القرعة. سي عبد الله نبتدئوا. بسم الله. بسم الله على بركة الله. رقم 1، شكون الفريق اللي غادي ياخذ رقم 1؟ غلط. فريق رقم 1 شكون؟ اولمبيك بورنازيل. اولمبيك بورنازيل الرياضي رقم 1. بورنازيل الرياضي رقم 1. غنشوفوا شكون الفريق اللي غادي ياخذ الرقم ديال 2، يعني فريق رقم 2 اللي غياخذ الرقم 2. شوف السي عبد الله. مدرسة انطلاقة لكرة القدم. مدرسة انطلاقة لكرة القدم. فريق مدرسة انطلاقة لكرة القدم، فريق ما شاء الله عليه، مدرسة أساتذة كرة القدم، كينتمي للمنطقة ديال العلويين، برئاسة الأخ هشام والأخ الغوتي والإخوان الموسم الثالث هما كيشاركوا معنا، تبارك الله عليهم، فريق منظم، فريق المستوى، مشكورين. أجيال الرياض. الفريق رقم 3 اللي غياخذ رقم 3، الأجيال الرياضي الهراويين. الفريق الأجيال رقم الهراويين تا هو كذلك يشارك معنا في النسخة الثالثة، فريق عريق، عنده auto في المستوى على الرئاسة ديالو، وكيشرف على الرئاسة ديالو السيد عبد الحكيم الحافظي الغني عن التعريف، الإطار الوطني الكبير. رياضة ومواطنة. نمشيو الرقم 4، فريق رياضة ومواطنة ديال الأخ الإطار الرياضي الكبير الهرم السيد إبراهيم نور الدين، الحكم المعروف على الساحة الوطنية. يعني إن شاء الله تعالى هاد الجمعيات كلها غتكون إضافة للبطولة. الشروق الرياضي. رقم 5 الشروق الرياضي. هاد الفريق ما شاء الله عليهم، فريق في المستوى، فريق الشروق كيشرف عليه الأخ الحاج عبد المجيد مستعيد، مساعدة الإطار المهدي، إطار الشاب، تبارك الله عليهم في المستوى. نجم أنس. غنمشيو رقم 6 فريق نجم أناسي. فريق نجم أناسي فريق مغمور، فريق عريق، مشهورين بالفوتسال في المنطقة ديال أناسي، تبارك الله عليهم، ناس في المستوى، تحياتي لهم. شباب المغرب الرياضي. رقم 7 فريق شباب المغرب الرياضي، فريق في المستوى، فريق ما شاء الله عليه، عنده كوادر كبيرة، فريق يعني تحياتي لهم من هذا المنبر. وباش ما ننساش كينتمي للمنطقة ديال اللي مورا أناسي أهل الغلام، فريق منظم تبارك الله عليه. نمشيو ندوزو للفريق رقم 8. فريق رقم 8 كما تتشوفوا الصخور السوداء. اتحاد الصخور السوداء، الفريق الغني عن التعريف، ينتمي للمنطقة ديال الصخور السوداء، كيشرف عليه الأخ محمد زويدان، الإطار الرياضي الكبير والمحترم، إطار يعني اللي تتلمذت على أيديه عدة لاعبين دازوا على يديه، تبارك الله عليه من هذا المنبر. نمشيو ألماس. رقم 9. فريق دالماس الرياضي. فريق دالماس كينتمي للمقاطعه ديال الحي المحمدي، كيشرف عليه الاخ طارق الغني عن التعريف، مشكور من هذا المنبر. غنمشيو رقم 10. وداديه الشلالات الرياضي. وداديه الشلالات الرياضي. وداديه الشلالات فريق مغمور، فريق عريق، كينتمي للمنطقة ديال الشلالات. كتوصلنا الاصداء ديالهم، يعني كيديروا واحد الانشطة في المستوى، وناس منظمه، ناس عندها لاعبين وعندها اطر في المستوى. تحياتي لهم من هذا المنبر. امجاد الرياضي. رقم 11 امجاد رشاد الرياضي. الرشاد الرياضي. هذا الفريق تينتمي اول مرة تيشارك معنا، كينتمي للمنطقة ديال مديونه، كيشرف عليه الاخ عبد الرحيم الغني عن التعريف، تبارك الله عليه، وتحياتي له من هذا المنبر، وكنتمناو ان شاء الله تكون اضافه للبطولة. رقم النجمة 12 الرياضية سطات. النجمة الرياضية سطات. فريق النجمة الرياضية سطات اول مرة تيشارك معنا في البطولة. فريق تبارك الله، متبعينه من منذ مده، فريق في المستوى منظم، يعني كما تيقولوا عنده كوادر واطر في المستوى، تبارك الله عليهم ما شاء الله، ونتمناو حتى هما يكونوا اضافه ان شاء الله للبطولة. وعندنا جميع الفرق، يعني غتكون ابعد فريق عندنا في البطوله، يعني جميع الفرق غتكون عندهم واحد خرجه سطات هذه السنة ان شاء الله، ومنها خرجه رياضية زائد خرجه ترفيهية استجماميه ان شاء الله تعالى لجميع الوليدات والاطر. تحياتي لهم من المنبر. نجوم ولاد حدو. 13 فريق نجوم اولاد حدو. نجوم ولاد حدو ما شاء الله عليهم، فريق في المستوى، فريق منظم. تحياتي لهم من هذا المنبر، ونتمناو حتى هما يكونوا اضافه للبطولة ان شاء الله. واخيرا رقم 14 طموح النواصر. نادي الطموح النواصر. نادي طموح رياضي النواصر، فريق عريق ومغمور، كيترأسوا الاطار الوطني السيد محمد جمالي من منطقة النواصر حي المسجد. فريق في المستوى، اطر في المستوى، تبارك الله عليهم، وعندهم فريق ديال الفوتسال معروف ما شاء الله، والعمل ديالهم راه كيتكلم عليهم. تحياتي لهم من هذا المنبر. والان وصلنا للنهاية ديال هذه القرعة هذه اللي حولنا يعني الارقام الفرق، وكنتمنى يعني نكونوا حققنا واحد النسبة كبيرة من المصداقية ومن الشفافية وايضا التميز. وان شاء الله كنتمناوها تكون بطوله في المستوى، والاخوان كلهم يعني الاخوان جميع رؤساء ديال الجمعيات ولا اللاعبين ولا الاباء اللي كيتنقلوا مع الاطفال كلهم يتعاونوا معنا في هذه البطولة هذه، يعني وسهلوا على الحكام الماموريه، يسهلوا على اللجان المنظمة للبطولة، يسهلوا عليها الماموريه، وان شاء الله ما يكون الخير وموسم رياضي ناجح ان شاء الله تعالى للجميع. الان غندوزو كلمة الاخ عبديه مستمسك عضو فاف المغرب. شكرا سي كمال، وكنتمناو كيف قال كمال دوز بطوله زوينة وارتاح فيها كلشي، وتدوز واحد الجو اللي يكون مريح ليكم والاطفال جميعا، وكنتمناو تعاونوا بعضياتكم في هذه البطولة باش تنجح كامل. السلام عليكم. الان غندير واحد اعاده للاسماء ديال الجمعيات مع الارقام. رقم 1 اولمبيك بورنازيل، رقم 2 مدرسه انطلاقة لكرة القدم، رقم 3 نادي الاجيال الرياضي، رقم 4 فريق رياضة ومواطنه، رقم 5 نادي الشروق الرياضي، رقم 6 فريق نجم اناسي، رقم 7 فريق شباب المغرب الرياضي، رقم 8 اتحاد الصخور السوداء، رقم 9 فريق دالماس الرياضي، رقم 10 ودادية شلالات الرياضي، رقم 11 أمجاد رشاد الرياضي، رقم 12 نجمة الرياضية 16، رقم 13 فريق نجوم ولاد حدو، رقم 14 نادي الطموح النواص الرياضي. وفي الختام كنشكر الجميع وتحياتي للجميع، واللهم يسر وبارك، وان شاء الله كلشي غيكون بخير وعلى خير ان شاء الله تعالى مع بطولة فاف المغرب سنة 2024 2025. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كاش كيحسب هذا.